رونالدو راح للمصرف وكان بياخد كل المقاسات عن طريق حبل، وبيشوفوا النفق بتاع المصرف وبيجهزوا كل حاجه. بس ماريو بيقول لو الدنيا مطرت هتبقى مشكله، فبيقول له لازم نكون متابعين احوال الطقس قبل العمليه. وتاني يوم برناردو وسيباس بيدخلوا البنك عشان يصوروا البنك. وبالليل دوك بيمشي بعجله وبيقيس المسافه بين البلاعه والبنك قد ايه، والمسافه بتكون 7 متر. وبيبداوا يعملوا الخطه اللي هينفذوها بالظبط، وفعلا جابوا المعدات ونزلوا النفق وبداوا يحفروا. بس سيباس بيقول لهم ان عددهم قليل ولازم يجيبوا واحد كمان يساعدهم، وبيعرفهم على البرتو عشان يبقى شريكهم ويساعدهم في العمليه. وبرنالدو بيقول ان في مشكله، وهي ان خزائن الودائع هتاخد وقت طويل في فتحها. فبيقول لسيباس يصنع آلة تفتح الخزن في اسرع وقت ممكن. بس سيباس بيقول له انه لازم يعرف الخزن عامله ازاي بالظبط، فبيخلوا ماريو يروح يحط وديعه عشان يشوف الخزن عامله ازاي بالظبط. وبقوا كل يوم يحفروا اكتر من اليوم اللي قبله. بعدها جابوا شريك تاني عشان يسوق لهم العربيه لما يهربوا، وكانوا واقفين مستنيين البرتو، بس الحكومه جت وسالوهم واقفين هنا ليه، لحد ما البرتو جه مع مراته وطلعهم من المشكله بسرعه.